المعين نحطه على قلبه. إلى حضرة النبي وآل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الراضين المرضيين الفاتحة. إلى أرواح أجدادنا وأصحاب سلسلتنا جميعا لهم من الفاتحة. أخواني الأعزاء تابعوني أقول أستغفر الله العظيم من كل ذنب جنيته على نفسي منذ كل إلى وقت هذا ندمت على ما فعلت وعزمت على أن لا أعود تبت واتجعت إلى الله هلا أنا أقول 6 مرات وأنا متخعد لا إله إلا الله. إنت ما خلصت من 3 مرات تتابعني عدنا. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلى حضرة النبي الكريم وآل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الراضين المرضيين وإلى أشياخنا جميعا تقبل منا يا رب العالمين بسر الفاتحة. إخواني الأعزاء يعتبر كل منكم يحط يده بيد الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم عن طريق سلسلتنا الشريفة، ونحمد الله ونشكره انه متى ولو كان طفل اعطانا الطريق هو اتصل بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لانه ادنى المسلمين يجير على اكبرهم. والحمد لله انه ساداتنا سمحوا لنا بان نعطي الطريق ويد المسلم الى يد رسول الله، فكل منكم الان صار رفاعي وكلهم على حق والحمد لله. الطرق كلها كالمذاهب الاربعه كلهم على حق وكلهم يحبوا على الطاعة، ولكن وصيتي عندكم حسن الأخلاق في الداخل والخارج عند الأهل والتربية الدينية واللطف مع الجميع، حتى إذا قيل هذا الإنسان أخذ الطريق يقول والله لبس الطريق منطلق إلى طريق بالأدب والأخلاق والعفاف والطهر والنظر عن المحرمات. فأسأل الله الكريم أن يحقق فيكم ذلك بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبسر سورة الفاتحة. الأوراق يا أخوان، الأوراق في الصلاة أريد أن هذا يكون بعد صلاة الصبح لأنه دخل النهار، وأريد تسليم يكون بعد صلاة المغرب. أول مرة نفتتح الولد بفاتحة الكتاب، ثم 100 مرة لا إله إلا الله، و100 مرة أستغفر الله العظيم، و100 مرة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ونختتم بالفاتحة. ولكن هذا النوع بحلول للولد لا إذا ربي أكرمكم وفتح عليكم تدخلها اللسان يجف عن ذكر الله. أسأل الله الكريم أن يفتح عليكم. وفي ولد لطيف يا أخوان، سيدنا السيد أحمد الكبير الرفاعي رضي الله عنه يقول لا يعلم قدر الأجر الثواب هذا لا ملك محرم ولا نبي مرسل.
12 فاتحة الكتاب و12 آية الكرسي في الصباح والمساء. أسأل الله الكريم أن يفتح عليكم ويجعلنا جميعا ملتزمين العبادة والطاعة. والله ما في فخر بهالحياة الدنيا إلا بالعبودية والعبدية. نحن عبيد فقراء وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فنسأل الله الكريم أن يستعملنا بذلك إنه على ما يشاء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك بحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا ميمونا معصوما، وأن تجعل فيما بين العروسين كما جعلت بين السيدة فاطمة وسيدنا علي رضي الله عنهما، وأن ترينا منهم الكثير الطيب، ولكل الحاضرين يا رب العالمين الذرية الصالحة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبسر سورة الفاتحة. ما بدنا نتعلم شيء.